الحالة المادية جيدة مو؟ الحمد لله. شنو تشتري؟ مقابل فلوسك كلها. اقول بطل اعذارك هاي كاتلني بيها. سوي جيتك بفلوس وانا اشتريها. الله الله يسلمك. الله الله الله. زين، هي تحبك بقد ما انت تحبها؟ بصراحة. دائما الانسان اللي تحس بيه صادق ويحبك راح تحبه اكثر. وهذا الدلع شلونه؟ والله انا بدي اقول اريد اذبح الوجه الله يا ملكون. جمل؟ نعم. اريد اذبح الوجه الله يا ملكون، بس كول القلب منهم. يملكون نسوني كانوا بروحي. يملكون ثلاث ارباع وانا شوية لي. الله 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 يحفظك. هم جازوك؟ سو زينة ويا الناس تلقاها مقلوب. سو زينة. سو زينة ويا الناس تلقاها مقلوب. صار كان الرمد بالعين هسه بالقلوب. الله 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 الله. سو زينة ويا الناس تلقاها مقلوب. كان الرمد بالعين هسه بالقلوب.